اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ونستغفرك ونتوب إليك الحمد لله الذي خلق الإنسان الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض الحمد لله الذي خلق السماوات بزينة النجوم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله الذي خلق الجان الحمد لله الذي خلق الإنسان الحمد لله الذي خلق الليل والنهار تولج الليل والنهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي الحمد لله الذي أنزل القرآن الحمد لله الذي أنزل الفرقان هدى للناس الحمد لله حمدا كثيرا طيبا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا يا رب العالمين